يقولوا نزلت زينب سلام الله عليها صاحت هاي احنا بمحار الطف يا حادي، يا بحط هنا رجايبنا ومواشينا، حط هنا يا حادي وابتعد عنا، وعين الموش منا لا تصدن، يا بخل باج الدرب مشايا نتعنى، ونندل بعد ما حاجة تدلي، وحط رجابهن ومن الهزل نزله، ومن تعب السفر مثل الورد ذبله، شقد هم وهضم من اليسر حملان، وصاحت بيهن ام الخدر ردي. ايش صاحت زينب؟ صاحت ويان الفاج دخلت الحق قدامي، وتلجمن بجاها وتاجرالا، أنا منعت بجاي عن الكوف والشامي، خوف من الشماتة تشتمت بي، ووصلت للحسين رمت بجسدها على قبر أبي عبد الله، صاحت صيحة يا الحرم لا صحت خويا حسين، دنشدني جنت ويانا وجيت مني، خويا هاي هي الامانه بس بقالك دين بالشامات جيتك عايف، خويا عايفر هنا عايفر رقيه هاي هي الامانه فوق كل المر، بس خويا الرقية جيتك تعذب، أنا لو بيد الأمر ويدور المقدر، بس خويا الأمر ما كان بيدي، يقول هذه وقعت على قبر ولدها وتلك على قبر أبيها، زينب نظرت يمينا شمالا يقول وإذا بها رأت امرأة جلست عند قبر ولدها وهي تندبه وتبكي لفراق، تقربت يمها شافت ليلى عند قبر الأكبر، تقول له يما ربيتك يا لوحيد، ربيتك يا لوحيد يا عمود صواني، يما افرش لك رمش وتنام، واغطيك برمش ثاني، يما يا يما كبرت وكبرت امالي، ونسيت التعب ورباك، وصرت لما تريد تقوم طول بطول اقوم وياك، يما يتمايل يتمايل عودك ويا الريح بين اعمامك اش محلاك، يقول ثم قامت زينب توسطت القبور وصاحت بجميع النساء، صاحت يا الحرم قوم نمشن، والله قوم نمشنا مشنا لعند اللي تجفلنا منن، والله نريد يقوم ويردنا يا الوطن. جاءت جلست عند قبر أبي الفضل العباس، الجميع يقرأ وياي طورك هذا مهيد من العتاب، خلصة وعمامي وهليل، لكن لوجه العتاب عباس ينهض إلي، كل المصايب جرت يا هل
بحبل يا شهيم وتباوعنا العين، يا ليت أهل اسمعوا وما يقبلون الرداء. كنا بحبل يا شهيم يا خلي باري محملي. إنا لله وإنا إليه راجعون. فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب من ذلك يا كريم. اللهم فرج عنا بفرجك عن إمام زماننا. احفظ لنا إمام زماننا، ارض عنا إمام زماننا. اللهم إن كانت ذنوبنا أخلقت وجوهنا عندك فإننا نتوجه إليك بوجه إمامنا الميمون صاحب الأمر والزمان. اللهم اقض به حوائجنا واشف به مرضانا ويسر به عسرنا يا الله. اللهم غير سوء حالنا إلى حسن حالك يا كريم. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضور وظهور إمامنا يا الله. اللهم تقبل مأتمنا هذا على أحسن ما يكون، وأنفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون. اللهم ارحم أمواتنا جميعا وبلغهم ثواب الفاتحة مع الصلوات.